السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم هداية وفداء. كيف أحوالكم؟ غنخليوكم ملخصات مكتوبة في الحساب الرسمي على الفيسبوك، واللي غتجبروا الرابط ديالو في الوصف أسفله. دعمونا بلايك واشتركوا في القناة. واليوم إن شاء الله غنقوم بشرح مادة الفرنسية. مرحبا بكم في فيديو ديال اليوم، وهو كتتمة ديال الدرس لي فيغور دو ستيل، واللي تناولنا في الفيديو السابق لي فيغور دانالوجي واللي كيتضمنوا كتذكير لا كومباريزون، لا ميتافور، لا بيرسونيفيكاسيون اي لاليغوري، وكذلك لي فيغور داتينياسيون واللي كتضمن لا ليتوت اي لوفيميزم. واليوم غنكملوا على باقي لي كاتيجوري دو فيغور دو ستيل، واللي منا لي فيغور دانسيستانس واللي كتضمن 6 ديال لي فيغور. أولها ليبربول، وكتعني المبالغة في التعبير على فكرة أو إحساس أو حدث. Par exemple, je vous l'ai déjà répété 50 millions de fois، وهي كتعبير على كثرة الإعادة أو التكرار. ثاني مثال un bruit a réveillé un mort، واحد الصداع اللي يقدر يفيق ميت. être fort comme un bœuf، قوي بزاف بحال شي ثور. C'est un géant، ملي كيكون شي واحد طويل بزاف بعض المرات كنبالغو كنقولوا انه عملاق. à mourir de rire، وهي كيقتل بالضحك. اما ثاني فيغور دو ستيل في لا كاتيجوري دانسيستانس هي لا ريبيتيسيون، وكنظن الاسم ديالها كيشرح المعنى، وهي تكرار واللي كيكون يا بتكرار اللفظ. par exemple la terre était grise، le blé était gris، le ciel était gris. وهنايا عاودنا كلمة رمادي أو رمادية. أو بتكرار المعنى par exemple le ciel était noir، sombre، obscur. وهادو كاملين من مرادفات ديال كلمة أسود. وكما لا كومباريزون عندها الشبيهة ديالها اللي هي لا ميتافور، حتى لا ريبيتيسيون عندها الشبيهة ديالها وهي لا نافور، واللي حتى هي تكرار، غير هي بتكرار العبارة أو اللفظ أو السطر، واللي هي بالعربية التوازي. par exemple patience patience، patience dans l'azur. هنايا كررنا كلمة patience. أو بتكرار 20 et 3 في كل من أول هاد الأبيات هادي. يعني لا ريبيتيسيون هي تكرار اللفظ أو العبارة داخل جملة وحدة وفي أمكنة متفرقة، ولكن لا نافور هي التكرار اللي كيوقع في بداية الجملة. غندوزو لرابع فيغور في هاد لا كاتيجوري واللي هي لا غراداسيون، واللي المعنى ديالها هي التدرج أو التدريج، وهي ترتيب عبارات أو ترتيب العبارات من الأوسع نطاقا للأضيق، واللي كتسمى اون غراداسيون ديسوندونت، أو من الأضيق نطاقا للأوسع نطاقا اللي كتسمى اون غراداسيون ascendante. par exemple je me meurs، je suis mort، je suis enterré، أنا أتوفى، أنا مت، أنا تدفنت. أو marcher، courir، voler، وهذه une gradation ascendante. وكاين العكس ديالها اللي هي descendante من الأكبر إلى الأصغر، في حال un jour، une heure، un moment. خامس فيغور في هاد لا كاتيجوري واللي هي لو شيازم، أو كنقولوا بعض المرات المرآة، وهي بتركيب الجملة الثانية عكس الجملة الأولى. مثلا AB BA، وعندنا هنايا أمثلة في حال qui craint de souffrir، الجملة التالية كتبدا بالآخر ديال الجملة الأولى il souffre déjà de ce qu'il craint. أو لا il regarde longtemps، longtemps cherche sans voir. آخر فيغور في هاد لا كاتيجوري هي لينوميراسيون، وهو ترقيم أو ترتيب العبارات اللي عندها نفس السياق. par exemple que la terre، les rivières، le ciel، que toute la nature du monde. أو لا j'étais comme une de ces jolies fleurs، les roses، les violets، les jaunes et les rouges. غندوزو لي فيغور d'opposition واللي هي une autre catégorie واللي كتنقسم 3 ديال الأنواع. أول فيغور هي لونتيفراز، وهي باستخدام جملة كتعني شيء والمقصود بها شيء آخر، وغالبا كنستعملوا هذا الأسلوب في السخرية. par exemple
c'est honnête homme. واللي كنعنيو به c'est un fripon. أو لا bravo, continue comme ça, tu es sur la bonne voie. واللي كنعنيو بها c'est celui que la prononce non pense à l'évidence pas un mot. يعني كنعطيو جملة وكنقصدو بها جملة أخرى. ثاني فيغور في هاد لا كاتيجوري هي لونتيتيس، وفيها كنجمعو جوج ديال المعاني أو الأفكار المتضادة. Par exemple, c'est un homme mort qui vivait encore. أو Paris est le plus délicieux des monstres. وآخر فيغور في هاد لا كاتيجوري هي l'oxymore، وهي كتجلى في تكوين جملة مكونة من اسم بمعنى والوصف ديالو هو ضد المعنى، غير يكونوا هاد الاسم والصفة كوت à كوت أو جنبا إلى جنب. Par exemple, les fous normands، المجانين العقلاء. Un soleil noir، jeune vieillard. Un sourire triste. آخر مجموعة هي les figures de remplacement، واللي حتى هي كتكون من 3 ديال الأنواع. أول نوع هو لا ميتونيمي، وكتعني استخدام كلمة واحدة عوض فكرة طويلة أو جملة، وكتجلى في أنواع partie pour tout أو الجزء من الكل، المحتوى لأجل الموضوع أو le contenant pour le contenu، وكاين السبب بدل النتيجة la cause pour l'effet أو la conséquence. وكيتجلى التعريف ديالها بطريقة مبسطة في الأمثلة. وهاد فيغور عندها الشبيهة ديالها اللي كتميزشي بزاف عليها واللي هي السينيكدوك. واخر فيغور هي لا بيريفراز، وكتجلى باعطاء التعريف بدل الاسم المباشر، فحال اذا قلنا لا فيل دو لوميير فكنعنيو بها باريس، او اذا قلنا الفن السابع فكنعنيو بها سينما، او اذا قلنا جواهر الفم فكنعنيو بها الاسنان. أي استفسار أو سؤال خليوه هنا في التعاليق، وشكرا على المشاهدة.